عطل فني يجتاح جميع وسائل التواصل الاجتماعي خلال ال 24 ساعة اللي فاتوا. ال 24 ساعة اللي فاتوا او اليوم بتاع امبارح بمعنى اصح كان يوم غريب الاطوار، كان يوم حرفيا جميع منشئين المحتوى واجهوا فيه جميع المشاكل اللي ممكن انك تتخيلها او ما تتخيلهاش على جميع وسائل التواصل الاجتماعي، سواء اليوتيوب او الفيسبوك او الانستجرام او حتى الواتساب. الموضوع المرة دي مش مقتصر تماما ان هو مشكلة متعلقة باليوتيوب او متعلقة بتحديثات اليوتيوب او متعلقة بخلل تقني ما موجود في اليوتيوب. امبارح حرفيا ما فيش وسيلة من وسائل التواصل الاجتماعي الا ومنشئ المحتوى واجه فيها مشكلة كبيرة جدا. تعال بقى كده عد معايا، بس قبل ما تعد معايا الله يكرمك، انا النهارده الفيديو ده انا ولا مجهز له سكريبت ولا اي حاجة اطلاقا، انا طالع يا دوبك بدردش معاك عشان عايز اتكلم معاك بمنظور المنطق لا اكتر ولا اقل. بس تعالى كده معايا ناخد الموضوع واحده واحده عشان نفهم الدنيا فيها ايه، عشان انت كمنشئ محتوى اي مشكله بتحصل ليك سواء على اليوتيوب او على الفيسبوك او على الانستجرام، المشكله حرفيا بتكون او بمعنى اصح انت بتفكر ان هي بتكون مشكله خاصه بيك انت او خاصه بشخصك او خاصه بحسابك، ولكن الموضوع ما بيبقاش كده اطلاقا. الموضوع بيبقى عام على جميع منشئين المحتوى على اي منصه ايا من كانت. ولكن تعالى ناخد الموضوع واحده واحده عشان اعرفك بعض المشاكل اللي كانت حاصله على المنصات التانية وبرضه كانت حاصله على منصه اليوتيوب. اول حاجه امبارح الواتساب كان حرفيا قاعد واقف بتاع ربع ساعه او تلت ساعه، مش متذكر الوقت بالظبط. كنت تيجي تبعت الرساله ما توصلش اطلاقا، وتفضل الرساله معلقه عندك، اللي انت بتبعت له الرساله ما بيستقبلش الرساله اطلاقا. حرفيا الواتساب حصل له شلل تام، وقف تماما لمده ربع ساعه او لمده تلت ساعه، وده كان بسبب عطل فني في شركه ميتا. بما ان شركه ميتا بتجمع ما بين الانستجرام والفيسبوك والواتساب، فتلقائي الواتساب حصل له مشكله، فحصل برضه مشكله ضربت الفيسبوك. ولما المشكله دي ضربت الفيسبوك ادت ان منشئين المحتوى اللي بينشئوا محتوى على منصه الفيسبوك وعندهم صفحات وعندهم جروبات على منصه الفيسبوك، ولا بقوا عارفين يرفعوا فيديوهات ولا بقوا عارفين يرفعوا ريلز ولا حتى بقوا عارفين يحطوا بوست على الصفحات بتاعتهم. وفي بعض الناس واجهوا مشكله تانية في تطبيق برضه الواتساب، ان في حسابات اتقفلت تماما من تطبيق الواتساب، وبرضه في حسابات على الفيسبوك اتقفلت تماما من منصه الفيسبوك وعمل تسجيل خروج بشكل تلقائي. انت لما تيجي دلوقتي تعمل تسجيل خروج من منصه الفيسبوك انت اللي بتعمله بنفسك، او لما تيجي بتعمل لوج اوت انت بتعمله بنفسك. لكن الحسابات اللي على الفيسبوك او منشئين المحتوى اللي على الفيسبوك اتفاجئ عدد كبير جدا منهم ان الفيسبوك بيعمل تسجيل خروج من الحساب بشكل تلقائي. كذلك الواتساب برضو في بعض الناس اتقفل لهم امبارح حسابات على تطبيق الواتساب. بما ان العطل الفني ده كان حاصل في شركه ميتا، فتلقائي برضو ان الانستجرام حصل له مشكله، وبرضو في بعض منشئين المحتوى اللي بينشئوا محتوى على الانستجرام ادت ان هم مش عارفين ان هم ولا يرفعوا صوره ولا عارفين يرفعوا ستوري ولا عارفين يرفعوا ريلز على الانستجرام ولا عارفين اصلا يتحكموا في الحساب بتاعهم. ده غير ان تقريبا بالليل في حدود الساعه 12 ونص او واحده حصل مشكله على منصه اليوتيوب، ان بقت في منشورات بتنزل على المنتدى، المنشورات اصلا ما بتظهرش. يعني بمعنى اصح امبارح حسام عبد الله كان عامل منشور على المنتدى بتاعه وكان باعت لي اللينك، كان باعت لي لينك المنشور. دخلت على المنشور من اللينك ظاهر ما فيش اي مشكله اطلاقا. اجي ادخل على قناه حسام عبد الله وادخل على قسم المنتدى بتاعه عشان اشوف المنشور ظاهر ولا لا، المنشور مش ظاهر. جربت كذا مره ان انا ادخل عن طريق المتصفح الخفي، قلت يمكن المشكله في حسابي. عادي جدا، انا زي زيك كمنشئ محتوى، انا زي زيك بفتكر ان المشكله بتبقى حاصله عندي، او اول لما بواجه المشكله بفتكر ان هي بتكون حاصله عندي. جربت ان انا افتح متصفح خفي، دخلت على قناه حسام عبد الله لقسم المنتدى ما لقيتش المنشور. اجي ادخل على المنشور من اللينك اللي هو بعته لي يبدا ان المنشور يظهر لي. فكلمت حسام عبد الله قلت له حسام انت المنشور عندك عامله ازاي؟ يعني انت مثلا عامل المنشور ده عامله غير مدرج، مستني ان انت مثلا بكره تحط المنشور ده على المنتدى او يظهر على المنتدى في وقت معين؟ قال لي المنشور انا عامله علني. جربت من حساب تاني نفس الكلام، جربت من حساب تالت نفس الكلام. المتوحد فكره جرب برضو من عنده ان هو يدخل على المنشور من خلال اللينك اللي هو بعته، برضو بيظهر عنده بشكل تلقائي، لكن يجي يدخل على قناه حسام عبد الله المنشور مش ظاهر. ده غير ان الحاجه الفشيخه بقى اللي حصلت في اخر الليل ان الاي اي شات جي بي تي بدا ان هو كمان يقف، بدا ان هو حرفيا يحصل له عطل فني كامل. الذكاء الاصطناعي اللي اصلا اغلبيه منصات السوشيال ميديا بتعتمد عليه دلوقتي بنسبه 95 ان ما كانش 98%، بدا ان هو يقف بشكل كامل وبدا ان هو يواجه مشكله. فالمشكله حرفيا امبارح ما كانتش على منصه اليوتيوب بس، المشكله حرفيا كان خلل تقني عام على جميع وسائل التواصل
الاجتماعي حتى الذكاء الاصطناعي ما تعافاش من المشاكل دي. ولكن خلاص احنا عرفنا دلوقتي كل المشاكل اللي احنا اتكلمنا عليها، بس تعالى بقى اقول لك على حاجه، وتعالى اتكلم شويه معاك بمنظور المنطق وبكلام العقل، او بمعنى اصح بالفكر العقلاني. دلوقتي انت واحد منشئ محتوى، لما بيجي بيحصل لك مشكله طبيعي انت بتكون خايف على محتواك، خايف على الحاجه اللي انت بتقدمها، مش مستعد اطلاقا ان انت سواء تخسر حسابك او تخسر قناتك او تخسر حسابك على الفيسبوك او على الانستجرام او على اي منصه انت بتقدم عليها محتوى. وخليني اقول لك ان الموضوع ده تمام انا معاك فيه، لاني زيك لما بيجي بيحصل مشكله او بواجه مشكله بفتكر اولا ان المشكله عندي، وحقك انك يجي لك الخوف ده. بس خليني اقول لك على حاجه وتعالى نفكر فيها شويه مع بعضينا. احنا دلوقتي كلنا بلا استثناء احنا بنتعامل مع منصات الكترونيه، وحط مليون خط تحت كلمه الكترونيه. طيب يعني ايه عشان منصات الكترونيه؟ اي حاجه الكترونيه احنا بنتعامل معاها في حياتنا، سواء موبايل او تابلت او كمبيوتر او لابتوب او عربيه او اي اجهزه الكترونيه موجوده عندك في البيت، حتى المنصات اللي احنا بنتعامل عليها منصات الكترونيه. واي حاجه الكترونيه لازم هي معرضه ان هي يحصل فيها خلل، لازم ان هي معرضه ان يحصل فيها مشكله، لازم ان هي معرضه ان يحصل فيها خطأ ما او يحصل فيها عطل ما. انت معلش التلاجة عندك في البيت لما بتبوظ بتجيب حد يصلحها، الموبايل عندك لما بيبوظ بتنزله لحد يصلحه، الكمبيوتر عندك لو سقط ويندوز بتروح عامل له ويندوز. هو نفس الكلام المنصات اللي احنا عليها دي بتتعامل بنفس الموضوع كده، بتتعامل معامله الكترونيه، يعني معرضه للخلل ومعرضه للاعطال الفنيه في اي وقت كان. هي منصات الكترونيه عالميه ومنصات الكترونيه بتستخدم حاجات حرفيا خارقه للطبيعه عشان تقدر ان هي تقدم اللي هي بتقدمه حاليا، ولكن معرضه للاخطاء التقنيه ومعرضه للاعطال الفنيه. عربيتك لما بيحصل لها حاجه انت بتاخدها التوكيل عشان تصلحها او بتوديها عند الميكانيكي عشان يصلحها. نفس الكلام برضو منصه اليوتيوب، منصه الفيسبوك، منصه الانستجرام، منصه التيك توك، برضو بيتعرضوا لاعطال فنيه كتيره جدا. وعلى ما بيبداوا ان هم يكتشفوا العطل الفني او يكتشفوا الخلل التقني اللي عندهم ويبداوا ان هم يتعاملوا عليه، ده ساعتها بيكون مؤثر بالسلب على جميع منشئين المحتوى ايا كان منشئ المحتوى ده موجود على انهي منصه. فزي ما انت بتواجه العطل ده، انت جميع منشئين المحتوى اللي عندك واجهوا العطل ده، زي ما انت بتواجه العطل ده زي ما انا واجهت العطل ده معاك. وساعتها مش بيبقى مطلوب منك انك تتخذ اي اجراء، عشان ممكن ساعتها الاجراء اللي انت تتخذه ممكن ان هو يعود عليك بالسلب ويعود عليك حرفيا ان انت تخسر حسابك بشكل نهائي. ساعتها مش بيبقى عليك سوى الانتظار، تستنى لغايه لما العطل الفني ده تبدا ان الشركه تصلحه، وساعتها الوضع بيرجع لطبيعته تاني. المشاكل اللي بتحصل حاليا انا عارف ان انت بتتاثر بيها، المشاكل اللي بتحصل حاليا انا عارف كويس جدا ان بتاثر على نفسيتك كمنشئ محتوى، ومش بيبقى اصلا ليك نفس انك تعمل اي حاجه او تشتغل او تنشئ فيديوهات او تعمل اي حاجه من اللي انت المفروض تعملها، سواء في قناتك او في حسابك على الفيسبوك او اي منصه انت شغال عليها. ولكن برضو اللي انا عايز اقوله لك ان احنا في نفس الوقت من السنه، كل سنه لازم بيحصل في شركه ميتا لازم بيحصل لها الخلل التقني ده، ولازم الواتساب بيتعرض ان هو يقف، والانستجرام بيتعرض ان هو يقف، والفيسبوك بيتعرض ان هو يقف. ايه الفكره في الوقت ده من السنه؟ دي الحاجه اللي انا لسه مش فاهمها ولا قادر ان انا افهمها لغايه دلوقتي. ولكن اللي انا عايز اقوله لك ان احنا على منصه اليوتيوب احنا احسن من اي منصه تانية. والكلام ده مش عشان انا بنشئ محتوى على منصه اليوتيوب، لا اطلاقا. على الاقل اليوتيوب مفهوم سياساته، على الاقل اليوتيوب انت لما بتكون محطوط في مشكله بتقدر انك تدخل تدور على المشكله دي، هتلاقي منشئين محتوى كتير متكلمين عنها، هتقدر انك تدخل على مركز المساعده تدور على حل للمشكله دي، في دعم فني هتقدر انك تتواصل معاه لو انت محقق شروط الربح على يوتيوب، تقدر تتواصل معاه وتساله عن المشكله اللي عندك او عن المشكله اللي انت بتواجهها، وساعتها هيقدر ان هو يساعدك وهيقدر ان هو يوجهك او يقول لك على الخلل اللي عندك. بغض النظر ان انا ما بحترمش الدعم الفني بتاع يوتيوب، لان الدعم الفني بتاع يوتيوب محتاج دعم، بس في دعم تقدر ان انت تتواصل معاه. في ناس منهم على فكره كتير جدا فاهمين، ولكن اللي مش فاهمين اكتر من اللي فاهمين. ما علينا من الموضوع ده مش قصتي. ولكن على الفيسبوك انا واحد من الناس بصراحه، وانا بقولها بشكل علني ودي حاجه ما تعبنيش اطلاقا، انا الفيسبوك فيه حاجات كتيره جدا انا مش فاهمها فيه. الفيسبوك سياساته لغايه دلوقتي مش واضحه ولا مفهومه بالنسبه لي، عشان كده لما بيجي لي حد بيسالني على حاجه في الفيسبوك بوجهه على قناه حسام عبد الله، يا اما بوجهه على قناه المتوحد فكره، لان هم بيفهموا في الفيسبوك اكتر مني. على الرغم ان في برضه ممكن بعض حاجات او بعض سياسات مش واضحه، ودي عامه على الجميع سواء لمنشئ المحتوى او حتى للمستخدم، ولكن بيفهموا فيه اكتر مني. لكن اليوتيوب اللي احنا عليه حاليا هو منصه مفهومه، منصه ليها سياسات واضحه، منصه انت حرفيا لو دخلت تقرا بس في مركز المساعده انت هتفهم حاجات كتيره جدا. ده من وجهه نظري. ممكن انت يبقى عندك وجهه نظر تانية ساعتها تحترم، مفيش اي مشكله اطلاقا، دول اختلاف اراء برد السلع. ولكن ده بالنسبه لي
دوري انا كمنشئ محتوى. اللي عايز اقوله لك من كل الموضوع ده ان الاخطاء التقنيه والاخطاء الفنيه او الاعطال الفنيه احنا لازم ان احنا هنواجهها طول ما احنا متواجدين على المنصه. ويمكن انا اكتر واحد بطلع بهاجم اليوتيوب لما بيكون في خلل تقني ما، او لما بيكون في عطل فني ما، او لما بيكون في انخفاض في المشاهدات، او في مشكله عند منشئين المحتوى، بطلع بتكلم فيها، لان من حقي ومن دوري كمنشئ محتوى تعليمي ان انا اطلع اقول لك على المشكله اللي انت بتواجهها وانا بكون بواجهها معاك في نفس الوقت. ما ينفعش ان احنا ننكر حاجه شبه كده، لاني واحد منشئ محتوى زيك لما بيحصل لي المشكله في الاول بفتكر ان المشكله عندي، وانا عارف ومتاكد ان انت لما بيحصل لك المشكله برضه بتفتكر ان المشكله عندك. فواجبي لما اطلع اقول لك ان في مشكله، ساعتها انت كده هتعرف ان المشكله عامه وان المشكله مش عندك انت او مواجهاك انت في قناتك. عايزك ان انت تستمر على انشاء المحتوى. لما يحصل اي عطل مفيش اي حاجه عليك ان انت تعملها غير ان انت تستنى. مش عايز المواضيع دي تيأسك، مش عايز المواضيع دي تحبطك، مش عايز المواضيع دي تأثر على نفسيتك، لان هي لو اثرت على نفسيتك صدقني انت مش هتعمل اي حاجه اطلاقا. لان احنا كده كده المشاكل بنواجهها كل يوم، وكده كده المشاكل دي هنواجهها لا اول ولا اخر مره. والمشاكل اللي واجهناها امبارح مش اول ولا اخر مره تحصل، زي ما حصلت امبارح زي ما لسه هتحصل بعدين. فعلينا ان احنا نستمر، وعلينا ان احنا نواجه ونعرف ان الحاجات دي حاجات الكترونيه، حاجات معرضه ان هي تعطل في اي وقت، زي عربيتك ما هي معرضه ان هي تعطل في اي وقت، زي ما جهاز الموبايل او الكاميرا او الكمبيوتر او اللابتوب او اي حاجه انت بتستخدمها الكترونيه معرضه ان هي تعطل في اي وقت، وهتنزل تصلحها بعد كده هتشتغل معاك بشكل طبيعي. يا رب اكون قدرت اوصل لكم الفكره، يا رب اكون قدرت ان انا اتكلم بالفكره العقلاني او بمنظور المنطق بمعنى اصح، اللي ممكن ما يكونش واصل لعدد كبير جدا من الناس الا من رحم ربي. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشيرك وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.